السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. حبيباتي الغاليات، كنتمنى يا ربي هذا الفيديو يلقاكم بالف خير. اليوم جبت لكم بعض المشتريات اللي انا خرجت دابا وشريتها وجيت. فاول حاجه البنات غادي نبداو بهذا الكيسان. انا خديت هاد الكبيسات هادو غير لينا حنايا للدار فاش نشربوا. خديت 12 كاس وخديت هادو للضياف، وخديت معاهم هادو كيجيو زويونين في البلاطو. وشريت هاد البلاطو هذا بالنسبه للبراد انا غير حطيته معاهم لحقاش حتى هو فيه الصفر. هذا كيف سبق لي وقلتها لكم في الفيديوهات سابقا بان جابتو لي ماما من العمره، الله يطولنا في عمرها ويطول في عمر جميع الامهات ديالنا. وخديت هاد الطبيصلات هادو حتى هما غير فاش ناكلو حنا في الدار، خديت جوج. وخديت هاد الشكيل هذا حتى هو لحقاش ملي كنبغي شي حاجه كنجبد دوك ديال الكبار اللي كنجبدهم تنبدا نخدم بهم. وخديت هاد السيري هذا حتى هو غزال بزاف. وخديت هاد السيري للاسف ملي بغيت ناخذ 12 من هادو لقيتهم بزاف خطف العيالات، ما جيت فين ندور لقيت ما بقى والو. سمحوا لي. وخديت هاد البيسي ها هو، خديت منه بيسي، سمحوا لي. كيف كتشوفوا البنات منه بيسي ومنه طابليت ليتوش الماركه المزيانه. خديته مستعمل البنات. وخديت هاد المقراج، وخديت هاد الطبيصلات هادو لقيتهم 12، خديت 12 واحد. وخديت هاد السيري هذا اللي هو خديت 12 طباصل صغار معايا، 12 من هاد الصغار. وخديت 4 من هاد الشكل هذا ديجا انا وريته لكم، غير دابا هادو كانوا عندي قدام. ودابا لقيت هاد السيري ديالهم خديته، ولقيت هاد السيري ديالهم حتى هما في الطباصل الكبار. لقيت هذا ولقيت هذا صغر منه، فلقيتهم نفس الزواقه ديال اللي ديجا كانوا عندي اللي كنخدم بهم دائما في الفيديوهات ديالي. وقلت علاش اللي انا ما لقيت هادو كاينين عندي، علاش اللي ما ناخذش الكبار ديالهم. فكيجي السيري مقاد، هادو كيجيو بهذا الشكل هذا، غنخدم بهم بزاف. غير عجبني الحال انني لقيت السيري ديالهم ديال كبار وصغار كيف كتعرفوا، فهما تيجيو بهذا الشكل هذا. وخديت هذا بالمعلقه ديالو، ندير فيه الكيك ولا ندير فيه حلوه لاكريم. وخديت هادو ديال الكغاطا ديال الكيك ديال وخديت هذه حتى هي الكغاطا ولا الكيك ولا البسبوسه. هادو جميع المشتريات اللي شريت اليوم. فكنتمنى يا ربي انه يعجبكم الفيديو ديالي اليوم. ديروا لي جيم، شاركوا معايا في القناه باش يوصلكم كل ما هو جديد. والا بغيتوا الاثمنه ديال هادشي كامل ومنين خديت ما عليكم الا تخليوها ليا في التعليقات ديالكم. باي باي عليكم.